الحقيقة هذه البيتزا والله العظيم لا روعه، ضيافي غادي يعجبهم الحال. 500 غرام ديال ال force، 20 غرام ديال زيت العود، و12 غرام ديال الملحة حيت البيتزا كتبي تكون شوية مالحه، و 300 غرام ديال الماء. وكيف القاعده، الخميره الفورية انجي اللي كتخمري لنا دغيا. نديرو paquet ديال 10 غرام. درنا كلشي à la fois وغادي نخليوها تعشر واحد 5 ديال الدقائق، ونقدروا نعجنوها غير بيدينا. هانتوما العجينه، القوام ديالها ما تكونش قاصحه، ما تكونش رطبه، تكون. غنخليوها هنا تخمر واحد نص ساعة بالمكانه. بعد ما خمرت العجينة ديالنا، ها هي سرحناها، نطلقوا عليها la sauce tomate كلها. بسم الله. غادي شوية ديال الكفتة مقومه، ها هي صوتيناها شوية في العافيه. نديرو شوية ديال الزيتون وما ننساوش الموتزاريلا باش تجينا معلكه. هانا عندنا شوية ديال الزعيتره بلديه، ندردروها عليها. بسم الله. تبارك الله مهوره هاد البيتزا. نقطعوا هاد البيتزا roll ديالنا غير على ما يسخن الفران وندخلوها تطيب حيت راه هي خامره. غادي نسخنوا الفران على 200 درجه، الفران يكون سخون مزيان، ونحلقوا عليها بالفرماج. باقا سخونه، انا ما غادي نخليها حتى تبرد، غادي نبالي بها دابا. بسم الله.